غندوزو لهادي لا ليميت. الوغ تشيكيو هادي انا غندوزو لهادي لا ليميت دو اكس طون فيغ موان 2 ديال اكس بويسونس 3 بلس 8 على اكس بلس 3 اكس بلس 2. نعوضو هنايا اكس باغ موان 2 دو بويسونس 3 بلس 8 على موان 2 بويسونس 2 بلس 3 فوا موان 2 بلس 2. فوق تعطينا هذه هي موان 8 بلس 8، هذه هي 4 بلس 2 6، هذه هي موان 6. فورم انديتيرميني. الوغ هاد لا فورم انديتيرميني شنو غادي نديرو؟ قلنا عاوتاني قسمه اقليديه. غنحاول ندير قسمه اقليديه مع العلم ان هذه هذا ايدونتيتي روماركابل ديال ا بويسونس 3 بلس بي بويسونس 3 ايكال الى اخره. مبغيتش نكتبها، غنحاول ندير لكم القسمه الاقليديه بان نعطي فيها المثال ديال القسمه الاقليديه ديال بولينوم خوازيوم دوغري. ها هي اكس بلس بويسونس 3 بلس 8. كبرتها، نتوما تعرفوا علاش كبرتها. دونك هادي فاش نعدمات لينا فاش فوا موان 2 ياك في موان 2، دونك راه هادي فيزيبل باغ اكس موان 2 هي تعطينا اكس بلس 2. يلا لا ميم شوز نشد هذا نقسمو على هذا يعطينا اكس او كاري. اكس او كاري فوا اكس هي اكس بويسونس 3، اكس او كاري فوا 2 هي بلس 2 اكس كاري. نديرو موان تمشي هادي مع هاد لي اكس اس 3 ناقص اكس 3 تمشي، غتبقى هنا مكاينش هاد الاس هذا، بحال عندي صفر اكس او كاري مشات ناقص 2 اكس او كاري. ركزوا الا ما كانش عندك شي اس بحال هذا فوق منه ضربو غير في ناقص وهبطو، فاهمين؟ الا ما كانش عندك شي اس بحال ولا غنجمعو معاه ضربو غير في ناقص وهبطو. لا كان الفوق هذاك الاس وما كاينش تحتو الاس اللي بحالو بحال هنا وكتعدي اكس اس 4 وهنا ما كاينش نهبطوها ديريكت، فاهمين؟ مزيان بلا ما نهبطو 8. علاش؟ حتى نوليو قل منها قرب ليها بدرجه وحده، عاد نقدر نهبطو داك العدين ولا تنهبطو العدد تنكونو قرب ليه بدرجه وحده. مزيان غنشدو عاوتاني هادي نقسموها على اكس عطينا موان 2 اكس، فاهمين؟ الوغ نعاود نضرب اكس او كاري باغون موان 2 اكس فوا اكس عطينا موان 2 اكس كاري، غنعاودو نضربو هادي في هادي تعطينا موان 4 اكس، فاهمين؟ نديرو ناقص هنايا بحال القسمه اللي كنا تنديرو في السادس، هادي ناقص هادي هي زيرو حيت هي نفس العدد، هادي مع هادي تمشي زيرو. هنا قلنا ما كاينش اللي بحالها نفس الدرجه ديال 4 اكس الفوق منها لا ولا 3 اكس ولا ما كاينش اكس هنا، دونك غنضربوها غير في ناقص وغنهبطوها ناقص مع ناقص بقى لنا 4 اكس. لاحظوا معايا شنو هي الدرجه اللي تابع اللي قل من هادي هو عدد اللي هو هذا، دونك عندي الحق نهبط هادي ها هي بلس 8. الوغ غنشد هاد 4 اكس نقسمها على اكس بقى لينا 4، هادي في هادي 4 اكس هادي في هادي بلس 8 تعطينا الخارج هو 0. دونك اكس او كاري باردون اكس او كيوب بلس 8 ايغال ايغال اكس بلس 2 فاكتور دو اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4 اللي هي ليدونتيتي روماركابل اللي غتعطينا هنايا هي ا بلس بي فاكتور دو ا او كاري موان ا بي بلس بي او كاري. ايدونتيتي روماركابل من درجة 3. الوغ لا ليميت دو اكس طون فيغ موان زا هادي درت لها الديفيزيون اقليديه باش نعاود نوريكم القسمه الاقليديه كيفاش نديرو ليها، وهادي غنديرو لها ديك التقنيه اللي درنا قبيله باش تعقلوا عليها حتى هي. تعطينا هادي تساوي لنا اكس اس 3 زائد 8 هو هذا في هذا كي درنا المثال ديال 25. الوغ اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4 ديفيزي باغ هادي غنديرو حتى هي اكس بلس 2 لانها قابله للقسمه على اكس ناقص جوج سولي زائد جوج. نشدو اكبر اس نقسمو على هذا ونحطوه هنا، نشدو هذا ونقسمو على هذا تعطينا 1. فاهمين؟ تنتسوقوش الوسطاني ما تنديوهاش فيه، تنحاولو نشوفو غير الاول ولا الاخر في هذه التقنيه معادله من الدرجه الثانيه باردون الحدوديه من الدرجه الثانيه لي بولينوم دوزيام دوغري، ما تنديروهاش من الدرجه الثالثه ولا الرابعه ولا غير دوزيام دوغري. الوغ نسامبليفيو باغ اكس بلس 2 la limite de x tend vers moins 2 ديال x au carré moins 2x plus 4 مقسوم على x plus 1 بقى لنا هنا غير تعويض
موان 2 او كاري هي 4 موان 2 مع هاد موان 2 هي بلس 4 بلس هاد 4 هادي موان 2 موان زا باردون موان 2 بلس 1 هي موان زا غتعطينا هنايا 4 زائد 4 8 زائد 4 12 والناقص عطينا ناقص 12. الوغ لا ليميت دو اكس طون فيغ موان 2 ديال اكس بويسونس 3 بلس 8 على اكس او كاري موان باردون بلس 3 اكس بلس 2 ايغال موان 12. فاهمين؟ نفس الشيء هذا وساليناهم غادي تحاولوا تشوفوه. وقف الفيديو وكمل. سمحوا لي الا كنت نزرب شويه غير باش نحاولوا كل فيديو ما طويلش بزاف. يمكن لي نمسح. ندوزو لاخر عمليه اللي هي بقات لينا في هذا المثال هي هذه. لا ليميت دو اكس طون فيغ ديال جوج سور 3 اكس بلس جوج ناقص 5 اكس بلس 2 9 اكس او كاري موان 4. نعوضو تعطينا 2 fois 2 sur 3 puissance 2 moins 5 fois 2 sur 3 plus 2 divisé par 9 fois x pardon fois 2 sur 3 puissance 2 moins 4. نحسبو هادي باردون جوج أس 2 4 في جوج 8 على 9 لأن نديرو 3 أو كاري و 4 جوج أو كاري موان 5 في هادي تولي لنا ناقص 10 على 3 زائد جوج. ولتحت تعطينا 4 الفوق لتحت 9 مع 9 غتختزل تبقى لنا 4 ناقص 4. اوتوماتيكمون عملنا هنايا الدينوميناتور كومان هو 9 غتعطينا هنا تبقى 8 موان شحال هادي 30. علاش 30 حيت غنضربو في 3 باش تولي 9 والفوق تا غنضربو في 3. نفس الشيء هادي باش غنضربو شنو المقام اللي كاين هنا هو المواعد فاش غنضربو في 9 ضربو حتى الفوق في 9 تعطينا 9 جوج هي 18 على 4 موان 4. الوغ 18 ناقص 4 8 على 9 باش نشوفو واش غنعرف شي حاجه ناقص 10 على 3 زائد جوج ما غلطناش. راه تعطينا 8 على 9 مقام واحد هو 9 هنا 8 ناقص 3 في 3 فهادي باش تعطينا 9 تعطينا 30 9 في جوج 18. الوغ لتحت غيعطينا هو 0 والفوق 18 زائد 8 هي شحال؟ هي 26 ناقص 4 هي ناقص 4. نورمالمون شحال عطاتنا هنا هي ناقص 4 على 0. شنو من حاله حنا فيها هي هاد الحاله هادي. اعتذر درت واحد الخطا اللي هو هنايا نورمالمون 3 وهنا درت جوج. هنا غندير هنا غير 3 غنضرب 3 في 3 غادي تبقى لينا هنايا على 3 8 على 4 على 3. علاش؟ لان جوج او كاري 4 3 او كاري 9 والفوق منها 3 تمشي 3 مع 3 وتشد 3 حيت 9 تبقى بالقسم على 3 مزيان. هذا عطينا ناقص 10 على 3 زائد 1 جوج. رقم واحد لو دينوميناتور كومان هو 3 ماشي 9. الوغ هنا تبقى 4 ناقص هنا 4 ناقص 10 زائد 6. الوغ شحال خرجنا للخارج هنا الفوق 0 على 0 دونك فورم انديتيرميني باردون باقيين حنا في هاد الحاله. الوغ شنو غنديرو هنا لا ليميت دو اكس طون فيغ 2 سور 3 غنديرو الطريقه اللي تسهل عندنا العمليه. دونك هادي ديفيزيبل باغ اكس موان هاد العدد هو 2 على 3 عامل وقسمو هذا على هذا غتبقى 3 اكس لان 3 اكس او كاري تقسم على اكس اكس مع اكس غتختزل شق اكس لان او كاري تشد 3 حتى هي. ونجيو لهنايا 2 مقسومه على هذا ياك اش غتبقى لنا؟ لاحظوا معايا هاي 2 مقسومه